نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد وصلنا بفضل الله تعالى إلى المحاضرة 92 من علم السيرة النبوية، وكان آخر ما توصلنا إليه أن عرفنا مشارب وروايات قصة بيعة العقبة الثانية، وعرفنا الروايات الموصولة في هذا الإطار والروايات المرسلة، وعرفنا ما سنحتج به من هذه الروايات المرسلة وما لا يمكن أن نعتمد عليه هكذا مفردا. ثم عرفنا كم خرج من الأنصار للقاء النبي صلى الله عليه وسلم ومبايعته، وعرفنا كم رجلا كان فيهم وكم امرأة، وعرفنا كذلك قصة البراء بن معرور في طريقه إلى مكة، ويعني قراره ورأيه بأن يصلي إلى الكعبة، وكيف رد عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ثم تكلمنا عن مواعدة الأنصار النبي صلى الله عليه وسلم ليلة ثاني أيام التشريق. نعم. ثم عرفنا بعد ذلك كلمة العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه، وكان إذ ذاك على دين قومه، وكيف كان يستوثق للنبي صلى الله عليه وسلم ويقول لهم: إما أنتم قوم وافون له بما دعوتموه إليه ومانعوه ممن خالفه، فأنتم وما تحملتم من ذلك، وإن كنتم ترون أنكم مسلموه يعني تاركون حمايته وخاذلوه بعد الخروج به إليكم، فمن الآن فدعوه فإنه في عز ومنعة من قومه وبلده. وتوقفنا عند بداية كلام النبي صلى الله عليه وسلم. ويبين هنا الشعبي رحمه الله، وهو من أئمة التابعين كما عرفنا قبل ذلك، يبين رحمه الله أول ما ابتدأ به النبي صلى الله عليه وسلم من الكلام حسب ما جاء في هذه الروايات، أو أول ما ذكر من كلامه صلى الله عليه وسلم في هذه الروايات. يقول الشعبي رحمه الله: قال صلى الله عليه وسلم: ليتكلم متكلمكم ولا يطيل الخطبة، فإن عليكم من المشركين عينا وإن يعلموا بكم يفضحوكم. ما معنى فإن عليكم من المشركين عينا؟ يعني أنتم قريبون جدا من أعين المشركين وأسماعهم. ليس المقصود يعني هنا البصر فحسب، ولكن البصر والسمع، فالجاسوس مثلا يسمى عينا ولكنه يتجسس بسمعه وببصره أيضا. فإن عليكم من المشركين عينا يعني المجاورون لكم من المشركين لو علموا بكم يفضحوكم، يعني يبلغوا أشراف قريش وكبراءها ليأتوا إليكم فيبطلوا هذه البيعة وهذا الاجتماع. يقول الشعبي رحمه الله: فقال قائلهم وهو أبو أمامة. من هو أبو أمامة؟ قلنا هو أسعد ابن زرارة رضي الله عنه. وانظروا إلى سبقه، ويعني طبعا شخصية قيادية كبيرة من الصحابة رضوان الله عليهم. كان من الشباب، من شباب الأنصار، ولكنه كان قياديا بارزا، وكان ذا شجاعة وإقدام وجرأة في الكلام، ليس يعني مندفعا متهورا، ولكن له قوة وبأس ودفاع عن الحق ودفاع عن الدعوة. وكنا نعرف كيف كان مجاورا لمصعب بن عمير كما ذكرنا فيما مضى في دعوته في المدينة لما قدم إليها، وكيف أخرجه بنو النجار، يعني طردوه من بينهم، ولكن رضي الله عنه كان رجلا بحق. فقال قائلهم وهو أبو أمامة: سل يا محمد لربك ما شئت، ثم سل لنفسك بعد ذلك ما شئت. سل يعني أطلب، سل يا محمد يعني أطلب يا محمد لربك ما شئت، يعني ما هي الأوامر الإلهية الواجبة علينا. ثم سل لنفسك يعني أطلب لنفسك بعد ذلك ما شئت. ثم أخبرنا ما لنا من الثواب على الله وعليكم إذا فعلنا ذلك.
انظروا هنا يقول ثم أخبرنا ما لنا من الثواب على الله وعليكم إذا فعلنا ذلك، لأن الله تبارك وتعالى عليه حق وله سبحانه وتعالى حق، وهذا ليس كلامنا، لسنا نحن الذين فرضنا على الله حاشا لله الحقوق، ولكن الله عز وجل هو الذي فرض على نفسه هذه الحقوق، فهي فرض بفرض الله عز وجل على نفسه، فلسنا نحن الذين نفرض على الله، وليس من حق أي أحد أن يمنع الله تبارك وتعالى أن يفرض على نفسه ما شاء. الله تبارك وتعالى بيده كل شيء ولا يسأل عما يفعل، فالله تبارك وتعالى فرض على نفسه حقوقا لعباده. قال سبحانه وتعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. الله تعالى فرض على نفسه رزق كل دابة على وجه هذه الأرض، هذا فرض فرضه الله عز وجل على نفسه، لسنا نحن الذين فرضنا على الله أن يرزقنا، ولكن هو سبحانه وتعالى الذي فرض على نفسه ذلك. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل في القصة المعروفة يا معاذ أتدري ما حق العباد على الله وما حق الله على عباده؟ أتدري ما حق العباد على الله أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فقلت يا رسول الله الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. إذن هناك حق يفرضه الله تبارك وتعالى على نفسه. قال تعالى وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وقال سبحانه وتعالى وعدا عليه حقا إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، إلى أن قال وعدا عليه حقا، أي وعدا واجبا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله. إذن هناك يعني واجبات فرضها الله تبارك وتعالى على نفسه. طيب، فأبو أمامة أسعد بن زرارة رضي الله عنه يعرف أن الله تبارك وتعالى أعظم وأكرم من أن يطلب من عباده واجبات ولا يكافئهم عليها، حاشاه سبحانه وتعالى. فإذا أمر سبحانه وتعالى عباده بشيء فهو سبحانه وتعالى من يجازي على هذا العمل، كما قال سبحانه هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. طيب، سل يا محمد لربك ما شئت، ثم سل لنفسك بعد ذلك ما شئت، ثم أخبرنا ما لنا من الثواب على الله وعليكم إذا فعلنا ذلك، يعني إذا أتينا وفعلنا ما طلبته منا لله ثم لنفسك. هنا ينتهي كلام الشعبي، ويبين كعب ابن مالك رضي الله عنه ما ردوا به على العباس. كلمة العباس يعني لم تمر هكذا على الأنصار، قوم ذو عزيمة لنصرة هذا الدين، ولا يقبلون أن يطرأ أو يعرض عليهم احتمال إما أنكم تنصروه وإما أنكم تخذلوه، لا يقبلون هذا، لأن العزيمة مؤكدة أنهم أتوا لنصرة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول كعب فقلنا له يعني للعباس قد سمعنا ما قلت فتكلم يا رسول الله، فخذ لنفسك ولربك ما أحببت. قال فتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلا القرآن ودعا إلى الله ورغب في الإسلام. وهذا يدلنا على أن كل اجتماع للمسلمين لا بد وأن يكون عامرا بذكر الله تبارك وتعالى، يتلى فيه القرآن ويدعى فيه إلى الله تبارك وتعالى ويرغب فيه في شرائعه سبحانه وتعالى. هنا انتهى كلام كعب، ويفصل الشعبي ما الذي طلبه الرسول صلى الله عليه وسلم تحديدا. يقول الشعبي قال صلى الله عليه وسلم أسألكم، يعني أسألكم وأطلب منكم، أسألكم لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. طيب، هم القوم أصلا مؤمنون بالله تبارك وتعالى، ولكن هذا الأمر الذي أو الطلب الذي يطلبه النبي صلى الله عليه وسلم، وهنا الطلب للوجوب والفرض، ما هو طلب يعني رجاء وتعطف من المطلوب منه
حاشا لله ثم حاشا لرسوله صلى الله عليه وسلم. أسألكم لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. إذن هنا نبينا صلى الله عليه وسلم يأمر هؤلاء الأنصار أن يعبدوا الله ولا يشركوا به شيئا، ولكن هؤلاء الأنصار فعلا مؤمنون، ولكن هذا الطلب والأمر الذي يأمره النبي صلى الله عليه وسلم ليس خاصا بهذه اللحظة أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا الآن، بل أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا حتى تلقوه سبحانه وتعالى. فهذا الأمر متجدد مستمر، فإذا هم مؤمنون الآن فهذا الطلب ينعطف على استدامة هذا الإيمان إلى أن يلقوا الله تبارك وتعالى مؤمنين، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إذن استدامة هذا الإيمان ليس المطلوب فقط أن تعبد الله ماشي يعني وقتا ثم بعد ذلك ترتد عن دينك وتقول قد فعلت، كما نرى يعني كثير من المسلمين اليوم لا يدري أنه يقع في هذا الخطأ وهو لا يدري، يقول يعني كم فعلنا من الحسنات وكم تصدقنا وكم يعني قرأنا القرآن ولقد فعلنا كم عمرة وكم حجة. هذا الكلام نسمعه من بعض الناس وهو لا يدري أنه يعني ليس المطلوب منه أن يفعل هذا في الماضي أو في وقت من حياته ثم ينقضي الأمر، بل هذا أمر مطلوب منه في كل وقت وحين. فإذا هو لا يفعله الآن، إذا كان لا يفعله الآن فهو مقصر في حق الله ولا يشفع له أنه كان يفعل في الماضي. فالأعمال كما نعرف بخواتيمها، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. طيب، أسألكم لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأسألكم لنفسي ولأصحابي أن تؤوون من الإيواء، وهو حفظ الإنسان وإكرامه في مأوى آمن ويعني مكرم، أن تؤوون وتنصرون وتمنعون مما منعتم منه أنفسكم. طيب، إذن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع لم ينس أصحابه الذين رافقوه في هذه المحنة ولا يزالون ولم يكونوا يزالوا يرافقونه في ذلك الوقت في محنته وشدة قريش عليه صلى الله عليه وسلم، فطلب صلى الله عليه وسلم لنفسه ولهم. فلا شك أن كرامة هؤلاء السابقين من كرامة الإسلام، لأن هؤلاء هم حملة الدين، ولذلك قال سبحانه وتعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. طبعا لو طرد هؤلاء لضاع الدين، لأن الذين يحملون الدين هم هؤلاء الذين يصبرون في المحن، وأما الذين يرتدون مع أول محنة وأول بلاء فهؤلاء والعياذ بالله لا يرجى منهم خير. وليس هؤلاء الذين يقربون، هؤلاء لا يسندون الإسلام إلا بقدر ما يحقق لهم من رفاه وبقدر ما هم فيه من رخاء، فإذا تحول الأمر إلى بلاء والعياذ بالله لن تجدهم يحملون شيئا من هذه الدعوة. وأسألكم لنفسي ولأصحابي أن تؤوون وتنصرون وتمنعون، يعني تحمون مما منعتم منه أنفسكم، يعني مما حميتم منه أنفسكم، من كل الأخطار التي حميتم منها أنفسكم. هنا ينتهي كلام الشعبي. وأما حقيقة البيعة وتفصيلاتها فيحكيها جابر رضي الله عنه يقول: فقلنا يا رسول الله على ما نبايعك؟ ما هي بنود البيع؟ ما هي بنود هذا العقد الذي هو عقد في الحقيقة بيننا وبين الله تبارك وتعالى؟ طيب، فقلنا يا رسول الله على ما نبايعك؟ قال: تبايعوني على السمع والطاعة. انظروا، أول شيء أخذ على هؤلاء المبايعين الذين أتوا ليحملوا راية الإسلام السمع والطاعة. لمن؟ لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا هو الفاصل بين أي إنسان حقا يقيم دولة إسلام وبين أي إنسان والعياذ بالله
يعني يعبث بعقول الناس، لأن السمع والطاعة لله ورسوله هما الفيصل في حقيقة أمرك. إذا كنت ممن يسمع ويطيع لله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم فأنت مؤمن حقا تقيم دولة إيمان وإسلام. وأما إذا كنت على خلاف ذلك فأنت تكذب على نفسك وعلى الله وعلى الناس. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. فهذا فعلا هو الحد بين المؤمن والمنافق. تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل. ليس الأمر مقتصرا على ميولك ورغباتك. أنت الآن تحب أن تفعل هذا الأمر فأنت تفعله، غدا لا تجد في نفسك رغبة أو إقدام أو إقبال عليه فتتركه. ليس الأمر هكذا. السمع والطاعة في النشاط والكسل. وفي رواية عبادة بن الصامت: في عسرنا ويسرنا، يعني الأمر ليس فقط في اليسر والرخاء بل في العسر والمحنة. السمع والطاعة لله تبارك وتعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم. هذا فعلا هو الرجل الذي تحمل عليه هذه الدعوة. من يسمع ويطيع لله ورسوله. تجد الرجل في وقتنا هذا يدعي الالتزام ويدعي أنه على السنة، وإذا دعي إلى الله تبارك وتعالى ورسوله ليحكم بينه وبين خصومه لا تجد منه إقبالا ولا إقداما. كما يقولون يعني في اللغة العامية في مصر: كبير نفسه ما له كبير. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. فالذي يخضع ويقف عند كتاب الله تبارك وتعالى هذا هو الذي تحمل عليه راية الإسلام ويحمل لواء الدعوة فعلا، لأنه إذا أخطأ تستطيع أن توقفه وتقول له الشرع يخطئك في هذا، فيرتدع وينزجر ويرجع عما يفعله، فتستقيم بذلك الدعوة ولا يكون هذا الشخص قدوة لغيره في مخالفة الشرع، وبذلك يستقيم الإسلام وتستقيم الدعوة بين المسلمين. تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل. في النشاط والكسل. وفي رواية عبادة بن الصامت: في عسرنا ويسرنا، يعني ليس فقط الكسل الذي هو يعني عدم الرغبة في فعل الشيء و يعني الخمول عن أدائه، لا، إذا كنت فعلا في محنة وعسرة فهذا هو البلاء الذي يحكم عليك إن كنت طائعا لله تعالى ورسوله أم لا. في عسرنا ويسرنا ومنشطنا ومكرهنا، يعني إذا كنت نشيطا مقبلا على الشيء، وإذا كنت كارها للشيء، إذا كان هذا الشيء من حكم الله فإنك تفعله وتقدمه على هواك ورغبتك، فبذلك تكون مؤمنا حقا، تكون بذلك وافيا بالعهد الذي بينك وبين الله تبارك وتعالى. أما إذا كنت يعني في الرخاء طائعا مستقيما على الصراط، وفي الشدة وفي المحنة وفيما تكره لا تقول كلمة الحق، لا يعني تقوم بواجبات الشرع، فهذا والعياذ بالله أمارة على النفاق. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. في عسرنا ويسرنا ومنشطنا ومكرهنا وأثرة علينا، يعني إذا كان هذا الواجب الشرعي سوف نؤثر به غيرنا على نفسنا، سوف نؤدي هذا الشرع، سوف نؤدي هذا الواجب الشرعي، سوف نؤدي هذا الذي أوجبه علينا الشرع، وإن كان فيه إيثار لغيرنا علينا، وإن كان فيه تقديم لغيرنا على أنفسنا، نؤثر على أنفسنا في سبيل الله تبارك وتعالى ولأجل حق الشرع. وألا ننازع الأمر أهله. ما معنى ذلك؟ انظر هنا عبر، يقول أهله، يعني الحق الذي ثبت لإنسان بمقتضى شرعي بحيث صار شرعا أهلا لهذا الحق، فأنت لا تنازعه في هذا الحق، ولا يحق لك أن تنازعه في هذا الحق، لأن الله عز وجل قد حكم بأنه أهل لذلك الحق. ولذلك الحاكم المسلم الذي يقيم شرع الله تبارك وتعالى
وأوجب له الشرع السمع والطاعة لأنه يقيم شرع الله ويحكم بين الناس بما قضى الله تبارك وتعالى به، فهو خليفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم في إقامة شرائع الله تبارك وتعالى. هذا إذا نازعته وخرجت عن جماعة المسلمين في طاعته والسمع له، قال صلى الله عليه وسلم: من فارق الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه. فإذا ألا ننازع الأمر أهله، وهنا تعبير دقيق ألا وهو وألا ننازع الأمر أهله، فلا بد وأن تكون الأهلية متحققة بأن يكون هذا الشخص مقيما لشرائع الله عز وجل، مقيما لحدود الله تبارك وتعالى، مقيما لحكم الله تبارك وتعالى حسب استطاعته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان في كل بيعة يقول: ما استطعت. يأتيه الرجل فيبايعه فيقول: فيما استطعت. دائما لا يكلف الله تبارك وتعالى نفسا إلا وسعها. وكل الأمور في الشرع منوطة بقدرة الإنسان، وليس المقصود بقدرة الإنسان هنا أنه لا يستطيع التنازل عن رفاهيته، ولا يتحمل أن تعاديه أعداء الإسلام، ولا يتحمل أن يوجه إليه اللوم، يخاف لومة اللائم. وسيأتي إن شاء الله الكلام عن لومة اللائمين، نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. ليست هذه هي القدرة، ليست هذه هي الاستطاعة، بل الذي تستطيع أن تقوم في الله تبارك وتعالى لا تخاف في الله لومة لائم، فبذلك تكون قد قمت بحق الله. متى لا تستطيع؟ أنك إذا قمت بالشريعة، بإقامة الشرع، بالصدع بحكم الله، عاد ضرر أكبر بكثير من المنفعة التي تسعى إلى تحقيقها، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم في العهد المكي يقول له ربنا تبارك وتعالى: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. لا تجهر بصلاتك فتسمع المشركين، ولا تخافت بها لا تسمع أصحابك، وابتغ بين ذلك سبيلا تسمع أصحابك ولا تسمع المشركين. فهنا المولى سبحانه وتعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يخفض من صوته بحيث يمنع الضرر بقدر ما يمنع الضرر الذي هو أكبر من المصلحة العائدة من الجهر، لأنه إذا جهر سيسمع المشركين. ماذا سيفعل المشركون؟ سيسبون القرآن ومن جاء به. وطبعا هذا الكلام كان في وقت ضعف الإسلام والمسلمين. وأما إذا كان المسلم في قوة ويستطيع أن يعد ويواجه هؤلاء المشركين، وهذا هو الغالب في واقعنا، ولكن المسلمين ضعفوا وجبنوا حتى تملك من رقابهم هؤلاء المجرمون المعادون للإسلام. وطبعا أذكر في هذا الموضع قولة عمر رضي الله عنه التي تروى عنه لما قال: اللهم إني أشكو إليك جلد الفاجر ووهن المؤمن. جلد الفاجر إصراره ودفاعه عن فجره، ووهن المؤمن ضعفه وقلة عزيمته. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. إذن البند الأول من بنود هذه البيعة: تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل، وفي رواية عبادة بن الصامت: في عسرنا ويسرنا ومنشطنا ومكرهنا وأثرة علينا، وألا ننازع الأمر أهله. طيب، البند الثاني يقول جابر بن عبد الله: تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل والنفقة في العسر واليسر. الله تبارك وتعالى يقول: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. وانظروا، اشترى قضي الأمر. إذا كنت أنت مؤمنا فعلا فقد اشترى الله عز وجل منك مالك فعلا، وانقضت هذه البيعة وقضيت. ما ليس الأمر أنك بالخيار، والله أقبل بهذه الصفقة ولا أقبل. إن كنت مؤمنا فقد قضيت هذه الصفقة وتمت وانعقدت. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إذن المسلم يبذل نفسه وماله في سبيل ربه تبارك وتعالى، وهذه
أو هذا المعنى تكرر كثيرا في كتاب الله تبارك وتعالى، كما قال سبحانه وتعالى: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. هذا المعنى معنى النفقة في سبيل الله تبارك وتعالى، لكن نسمع في واقعنا المعاصر والله كلام هو أشبه ما يكون بالكفر بالله عز وجل. تجد الإنسان يقول اللي يعوز البيت يحرم على الجامع، يعني يحرم على الجامع. هو الجامع ده ملك الحد؟ يعني هل الجامع، هل المسجد هذا يخص مثلا فلان الفلاني، فالذي يحتاجه بيتي يحرم على فلان الفلاني، أم أن هذا البيت هو بيت الله تبارك وتعالى؟ وبالتالي فمعنى كلامك أيها المسكين وأنت لا تدري ولا تشعر، معنى كلامك الذي يحتاجه بيتي يحرم على الله ولا أعطيه لله. هل أنت بذلك مؤمن؟ والله عز وجل قال وعرفنا من هو المؤمن: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. مالك هذا الذي تحجبه عن سبيل الله تبارك وتعالى؟ لو كنت مؤمنا فبينك وبين الله صفقة، هذا المال هو مال الله ليس مالك، اشتراه الله عز وجل منك وأعطاك في مقابله الجنة. وأما إذا لم تكن من المؤمنين فأنت خارج هذه الصفقة. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. وهنا الناس يقولون إلا ما رحم ربي هذه الكلمة، أو كثير من الناس يقولونها في اليسر، ولكن انظروا إلى البون الشاسع بين هؤلاء الأنصار الذين جاءوا يبايعون الرسول صلى الله عليه وسلم. هم مأمورون ومطلوب منهم ومسلمون بالنفقة في العسر واليسر، ليس في اليسر والعسر بل في العسر واليسر. وكانت الجزئية الأولى في البند الأول في عسرنا ويسرنا. انظروا إلى التقديم، العسر على اليسر، لأن الإنسان إذا كان موسرا يعني الأمور لن تختلف معه كثيرا. عنده 1000 لو أخرج منها 100 أخرج منها 10 لن يشعر بالفارق، ولكن العسر لما يكون معه 10 فيخرج منها 5، أو معه 1000 فيخرجها كلها في سبيل الله. فهذا هو الذي يحدد ما إذا كان الإنسان فعلا صادقا مع الله تبارك وتعالى وفي سبيل الله تبارك وتعالى أم في سبيل غير الله. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل والنفقة في العسر واليسر وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أنت تسمع وتطيع لله عز وجل في نشاطك وكسلك، وتنفق من مالك في عسرك ويسرك، ولكن ترى المنكر فتسكت عنه وأنت قادر على أن تدفعه، وترى من يترك المعروف ولا تأمر به. لماذا؟ لأنك لا تريد عداء من أحد، لا تريد صداما مع أحد، لا تريد مشاكل مع أحد، تريد أن يظل الود بينك وبين الناس. فأنت بذلك لست من أهل هذه البيعة، بيعة الصدق، بيعة حمل لواء الإسلام، بيعة الأنصار للنبي صلى الله عليه وسلم. وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من خصال الإسلام، بل هو من أركان الإسلام. ولذلك قال سبحانه وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. فتركك الأمر بالمعروف ولا سيما إذا كان مع أهلك وإخوانك ممن ستسأل عنهم. ونبينا صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن من استطاع أن يغير المنكر بيده فغيره بلسانه فهو آثم، نسأل الله تبارك وتعالى العافية. ومن استطاع أن يغيره بلسانه فغيره بقلبه فهو آثم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. فأول شيء إذا استطعت أن تغير المنكر، وهذا مع أهلك وأولادك، ولكن أن تبقي على العلاقة الطيبة مع الأهل والأسرة والإخوان والجيران، في مقابل أن يعصى الله تبارك وتعالى وتنتهك حرماته
وأنت تسمع وتبصر ولا تنكر ذلك لا بقلبك ولا بلسانك ولا بيدك، وكل بحسب استطاعته، فهذا نفاق والعياذ بالله. طيب، تبايعوني على السمع والطاعة في النشاط والكسل والنفقة في العسر واليسر وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأن تقولوا في الله، وفي رواية عبادة بالحق أينما كنا، وأن نقول في الله بالحق أينما كنا، لا تخافون في الله لومة لائم. انظروا، حد جديد بين الإيمان والنفاق. ماذا سيقال علينا لو فعلنا كذا؟ والله تجد في الناس من يبطل سنن النبي صلى الله عليه وسلم التي أجمعت أمة محمد صلى الله عليه وسلم على صحتها بدعوى ماذا سيقولون علينا حتى لا نتهم بكذا وكذا. تعالوا نسوي بين الرجل والمرأة في بعض الأمور، تعالوا نوجب قتل المسلم بالكافر حتى لا نتهم بالعنصرية وحتى كذا وحتى لا يقال عنا كذا وحتى، ومثل هذه الأمور التي تمثل انبطاحا وتركا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وخذلانا ونقضا لعهد الله تبارك وتعالى الذي عاهد به سبحانه وتعالى كل مسلم. فهذا العهد عهد بينك وبين الله شئت أم أبيت، لا تخرج عنه إلا إذا كنت منافقا، نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية. وأن تقولوا في الله، وفي رواية عبادة بالحق أينما كنا، لا تخافون في الله لومة لائم. انظروا كل هذه الأمور لحق من؟ لحق الله تبارك وتعالى، لحق الله تبارك وتعالى. السمع والطاعة لله تبارك وتعالى، والنفقة في العسر واليسر لله تبارك وتعالى، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والقول في الله تبارك وتعالى. وطبعا ليس الأمر هنا مقصورا على القول، يعني نقول فقط باللسان كلمة الحق، نقول كلمة الحق، ولكن يكون عندنا القدرة على إنفاذ هذه الكلمة لتكون كلمة الله هي العليا، ولكن نترك ذلك يعني استبقاء للزنا ومنعا للصدام مع يعني من هو أقوى منا. ومن متى كان النبي صلى الله عليه وسلم يحارب من هو بمقاييس الدنيا عند الناس أضعف منه؟ النبي صلى الله عليه وسلم في أغلب حروبه يحارب من هم أكثر منه عددا وعدة. وقد بعث صلى الله عليه وسلم كما سيأتي إن شاء الله في أحداث السنة الثامنة للهجرة، قد بعث صلى الله عليه وسلم جيش مؤتة 3000 مقاتل يقاتلون 200,000 من الروم ومتنصرة العرب. انظروا، وأن تقولوا في الله لا تخافون في الله لومة لائم، هذه الكلمة ليس المقصود منها القول باللسان فحسب، لأن الرواية الأخرى وأن تقوموا في الله، فالقيام في الله يعني لوجه الله مخلصين لله لحق الله تبارك وتعالى، ليس رياء ولا سمعة. القيام في سبيل الله يكون بالقلب وباللسان وباليد والجوارح. طيب، السمع والطاعة في النشاط والكسل والنفقة في العسر واليسر، وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وعلى أن تقولوا في الله لا تخافون في الله لومة لائم، وعلى أن تنصروني فتمنعوني إذا قدمت إليكم، يعني تحموني إذا قدمت إليكم مما تمنعون منه أنفسكم وأزواجكم، يعني مما تحمون من الأخطار التي تحمون منها أنفسكم وأزواجكم وأبناءكم، ولكم الجنة، ولكم الجنة. طيب، بماذا أجاب هؤلاء الأنصار، وكيف كانت استجابتهم لهذا العهد المؤكد الذي هو عهد على كل مؤمن حقا يرغب فعلا أن يحمل راية هذا الدين وراية الإسلام؟ ماذا أجاب الأنصار؟ هذا ما نتعرف عليه بمشيئة الله في المحاضرة القادمة. فإلى ذلك الحين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.